السلام عليكم. ان شاء الله نكمل هذاك التمرين اللي بديت فيه الحصه اللي قبل على لي سويت نيميريك. ان شاء الله ندير بوتي دو كي كومبورت 3 كيستيون بوتي ا بوتي بي بوتي سي. الحمد لله ان لي دو بارتي سونت انديبوندونت، ما عندهمش علاقه بيناتهم، ولكن عندها العلاقه الوحيده اللي كاينه هو هاد او ان اللي سميتو. متفقين؟ كاين مشكل ولكن كاين كلشي هنا عندنا مزيان. إذن je lis le texte de l'énoncé, soit Vn, et la suite numérique définie pour tout entier naturel n. Montrer que Vn, la suite Vn, est une suite géométrique de raison 1/2. Puis on déduit que Vn s'écrit de cette façon-là, pour tout entier naturel n. Et Inch'Allah, on va montrer est-ce que Vn est une suite géométrique de raison 1/2. بعد أولا نذكركم ما هو une suite géométrique de raison 1/2. Suite n est géométrique si le terme, un terme est obtenu en multipliant le précédent par la raison q. La raison que la raison. إلا واحد لو تيرم واحد الآخر كنحصلو عليه ملي كنضربو اللي قبل منو في لا raison، راه سيت suite géométrique، لأن اللي قبل من هذا شنو هو او ان. متفقين؟ اللي قبل من او 5 هو او 4. متفقين؟ إلا حصلنا او 4 في كيو اللي هو لا غيزون كيعطينا او 5، راه سيت اون سويت جيومتريك. سي سكون فا ديمونطري. عندنا في ان معطي لنا ها هو في ان هو هذا، درنا هذا. متفقين؟ إذن اش غنديرو حنا؟ أنا سميتو غنديرو في ان بلس 1. ما هو في ان بلس 1؟ غنخرجو من هذا في ان بلس 1، غندير زيدنا هنا بلس 1، هنا نزيدو بلس 1، هنا نزيدو بلس 1، باسكو سي اون سويت ريكورونت. متفقين؟ مزيان. هادشي اللي درنا هنا. عندنا هذا نعوضوه، راه معطي لينا او ان بلس 1. ها هو شتي، إذن نعوضوه. ها هو عوضناه هنا وهنا. متفقين؟ هذا هو. On va réduire le dénominateur. هذا moins 1 c'est quoi? C'est le dénominateur sur le dénominateur كيعطينا moins 1 moins 4. متفقين؟ هذا نضربو في واحد كاين سميتو on a le même dénominateur, donc on a ça. متفقين؟ on va développer 3 fois 5 15, 3 fois moins un moins 3 un. on va mettre ça sous forme d'une seule fraction، نديروها واحد كسر. إذا ها هو درناه واحد كسر، وهذه حتى كذلك درناها واحد كسر اللي سميتو. هادشي دابا هاد الكسر كله سي cette fraction et a pour numérateur une fraction et pour dénominateur une fraction. Il a au numérateur un rapport, au dénominateur un rapport. Donc c'est le rapport de deux fractions. Comment ça se fait؟ Comment ça se calcule؟ عاد شي عرفتوه من الابتدائي. ها هو كيفاش كنديرو ليه ملي كيكون عندنا لا فراكسيون سور اون فراكسيون. هذه تساوي ماذا؟ لو نيميراتور فوا لانفيرس كنقلبوه هذا كيولي فوا لانفيرس دو دينوميناتور، نختزلو بهذا كيولي ا سور ب. إذا هذا كيمشي وهذا كيمشي كيولي انا ا سور ب. هذا الشيء اللي غنطلب نطبقو هنا. إذن هذا يمشي بحالو، غيولي بقى عندنا هذا على هذا، هو هادشي اللي درنا. متفقين؟ D'abord, on va supprimer les parenthèses. Les parenthèses, elles sont précédées par quoi? Par moins. إذن كل شيء يتغير. moins 5 plus un. Les parenthèses sont précédées par quoi? Par moins. Les signes à l'intérieur des parenthèses va changer. moins 3, moins 1. متفقين؟ un plus un, 2 un. 3 moins 5, moins 2. 5 moins 3, 12. moins 3 un, moins un, moins 4 un. 12 s'écrit comment؟ كيفاش كنحسبو؟ كيفاش كتكتب 12؟ كتكتب 4 fois 3. لاحظنا بأن il y a un facteur commun، عندهم واحد العامل مشترك غنديروه سميتو. واحد كذلك هذا عندهم عامل مشترك، ها هو 2 ها هو 2. متفقين؟ مزيان. غنختزلو هذا لأن هذا 2 في 2، 2 في 2 واحد 2 كيمشي كيبقى واحد 2. هنا واحد على 2 في هذا، مفهوم؟ ها هو 1 على 2 في هذا. اش يكون هذا؟ هو في ان. ها هو في ان.
إذن اش حصلنا Vn plus 1 égale 1 demi Vn. هذه هي الآخر ديال le terme est obtenu en multipliant le terme précédent par la raison. إذن هذه هي la raison. Donc Vn est donc une suite géométrique de raison 1 demi. دابا غنجاوبو على اللي من بعدو. قال لك بيون ديدور هاد الشيء واش كاين مزيان. هادشي ان شاء الله في لي سيمتري جيومتريك كلشي الحمد لله ساهل. ها هو اون سي كو ليكسبرسيون دو تيرم جينيرال دو سويت كيتكتب هادشي هكا. كي كنكتبو هذا كيتسمى تيرم جينيرال كنكتبو في ان ايكال في زيرو فوا كيو على بيسونس ان. متفقين؟ ها هو ليكسبرسيون دي في زيرو الاول زيرو فوا كيو على بيسونس ان يعني لا ريزون. شنو هو لا ريزون عندنا حنا؟ هو ان دومي. دابا خصنا نحسبو هاد في زيرو. في زيرو قال لك هو عندنا في ان ايكال يو ان موان 1 سور 3 موان يو ان. هنا ان هو زيرو اذا غيكون هنا زيرو زيرو. متفقين؟ يو زيرو معروف هو 2 ها هو. اذا غنعوضوه اون فا لو رومبلاسي. يو زيرو هو 2 يو زيرو هو 2 2 موان 1 هو 1 3 موان 1 موان 2 هو 1 1 سور 1 سي 1. في زيرو اشنو يكون؟ اش يكون في زيرو؟ هو واحد. إذا في ان إيغال هذا اللي مطلوب منا. متفقين؟ نجاوبو دابا على اللي من بعدو. Pardon, il vaut mieux utiliser l'autre parce que c'est plus clair, c'est plus lisible. Alors, montrer que هذا تكتب على هذا الشكل pour tout entier naturel n puis écrire un en fonction de n. مزيان. متفقين؟ ها هو عندنا في ان ها هو عاطينا سي دوني سي اون دوني est équivalent quoi est équivalent هذا في هذا يساوي هذا. ها هو هادشي اللي درنا هذا في هذا يساوي هذا. متفقين؟ سكون ابل l'opération croisée. متفقين؟ دابا ان شاء الله on va développer Vn fois 3 c'est 3 Vn. وهذا نديرو هكذا وما كلشي الحمد لله هادشي درناه. هذا ان بلس Vn فوا Vn هذا جبناه لهنا وخيرنا ليه الإشارة. وكاين عندنا هذا مشترك c'est-à-dire il est un facteur commun غنديروه on va factoriser. مزيان ان ايكال كوا هذا على هذا هادشي اللي كيطلبوا لنا. متفقين؟ باردون ها هو هادشي اللي مطلوب منا. يو ان ايكال متفقين؟ بوي دابا ان شاء الله نديرو الاخر لا ليميت دو يو ان ولكن خصنا نكتبو يو ان اون فونكسيون دو ان. يلا لقينا هذا في ان لقيناه بان يتكتب على هذا الشكل. في ان هو هذا. اذا عوضنا غير في ان هنا ها هو ليميت ديال كيو lorsque Q est compris entre 0 et 1. الليميت ديال Q à la puissance n lorsque n tend vers plus l'infini c'est 0. هادشي تعرف. كاين اللي كيدير موان 1 كذاك صحيح. نتوما شوفوا اللي كديروا هذا صحيح وهذاك صحيح بما ان Q est بوزيتيف. متفقين؟ مزيان. غنرجعو دابا لسميتو يو ان نكتبوها على شكل ها هو يو ان هو هذا. ما هي الليميت ديال هذا؟ هو 0. ما هو الليميت ديال هذا؟ هو 0. إذا الليميت ديال يو ان lorsque n tend vers plus l'infini هو 1 sur 1 1 موان 0 لأن 0 فوا موان 3 وهنا 0 إذا إيكال 1. متفقين؟ مزيان. إن شاء الله هذه هو اللي سميتو تعقلوا عليه إن شاء الله ولا يوفقكم ولا ينجحكم. إلا عندكم شي حاجة ما واضحاش نوضحها لكم وغنزيد إن شاء الله. مازال واحد التمرين على سميتو لي سويت ومن بعد اولا غنرجع في الحصه المقبله في البروبابيلتي ونساليهم غندير تيراج سكسيسيف ولا لو بينوميال. بعد سميتو غندير لي سويت جيومتريك ان شاء الله باذن الله. من بعد سميتو ندير اما لا جيومتري دون ليسباس اما لي نومبر كومبلكس. من بعد ان شاء الله دي فونكسيون. والسلام عليكم ورحمه الله. الله ينجحكم ويوفقكم ان شاء الله وييسر لكم الامور.